بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وفرقا مأكولة ثلاثا أصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة السابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرور موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وضارب وكأس معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما تخيرون ولحم طير مما يشترون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء ما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما أصحاب اليمين وأصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح ممدود وظل ممدود ما يسلم وفاكهة كثيرة لا مقدورة ولا مموات وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء لأنهن أبكارا وارفعنا تراب اليسار الجبين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين أصحاب الشمال ما أصحاب الشمال فيه سموم وحميم وظل يحمل الأبار ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك متربين فكانوا يصرون على الحرث العظيم فكانوا يقولون إذا متنا وكنا ترابا ويقامنا إنا لمبعوثون وآباؤنا قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات معلوم ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم ومالئون منها البطون وشاربون عليه من الحميم وشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين أنا خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم من أنتم تخلقون وهم الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت والنشور ألا أن نبدل أمثالكم ونشركم ولا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى ولولا تذكرون أفرأيتم ما تحملون تدعون لو نشاء لجعلنا حكاما فتذكرون إنا لمغرمون بل نحن محرمون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا لولا تشكرون أفرأيتم النار ما فيها من شجر شجرتها أم نحن المنشرون نحن جعلناها ذكرا توبة فاصبح باسم ربك العظيم فلا أقسم ما قلنون وإنه لقسم لكم إنه لقرآن كريم في كتاب لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين وفي هذا الحديث أنتم مدينون وتجعلون ذكركم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ولولا أن كنتم غير بني كاذبين أما إن كان المقرب الحور عام وجنة نعيم أما إن كان أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين أما إن كان مكذبين الضالين فنزل من حميم وتسليم الجحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم